احط بس اللينكات لينك الفيديو على الجروبس. طيب أتوقع ممكن نبدأ. السلام عليكم، ازيكم يا جماعة. النهاردة رسلان صاحبي، أحمد رسلان، شغال في صفحة السماء الليلة. آم، آه، السماء الليلة من الصفحات الحلوة الصراحة، أنصح أي حد إن هو يتابعها. آه، بيعملوا على طول بوستس عن إيه اللي ممكن تشوفه في السماء، إيه اللي يعني تشيك صفحة حلوة جدا الصراحة. بحب أعمل دعاية عن الموضوع ده. صفحة السماء الليلة سكاي تو نايت، هي ديت facebook.com/sky2night على فيسبوك. طيب رسلان كان عايز بلجن على كروم، اكستنشن على كروم، بحيث يضغط عليه يشوف الاتي. في حاجة اسمها سبوت ذا ستيشن من ناسا. سبوت ذا ستيشن بتدخل اسم مدينة مثلا، بيجيب لك نقل كايرو هنا، بيجيب المواعيد الاي اس اس اللي هي انترناشونال سبيس ستيشن. اتوقع كله عارفها، لو مش عارفها دور عنها. انترناشونال سبيس ستيشن ممكن تشوفها في السماء وهي بتظهر كنقطة صغيرة بتعدي بسرعة من فوقينا. الموقع ده بيوريك امتى ممكن تشوفها، لمدة قد ايه بتعدي في السماء بسرعة ولا لأ، وايه الزاوية والحاجات ديت اللي ممكن تلقطها فيها. رسلا عارف اكتر عن الموضوع ده، تابعوا صفحة السماء الليلة، هتلاقيهم بيحطوا على طول. واليوم تويتر برضه اعتقد بيحطوا على طول ممكن نشوف ايه في السماء النهارده بالليل. ودايما متابعين منطقة القاهرة وممكن الوطن العربي، ما اعرفش بالظبط، تابعوا اكتر. يعني انا مش متابع كل البوست، بس متابع جزء منها. بس فرسلان عايز يحط كذا مدينة في الاكستنشن، بحيث ان هو يفتح يلاقيها لستة كده بكل السايتنجز بتاعة الاي اس اس حسب المدن. ان هو عايز يدخل كذا مدينة ويفلترهم بمدة الرؤية. يعني مثلا لو هشوفها، عايز هو السايتنجز بس اللي يشوفها مثلا اكتر من 3 دقايق او اكتر من 5 دقايق، بحيث يقدر يبوست عنها، لان اقل من دقيقة دوت صعب قوي ان انت تلقطها في السماء. ده اللي هو عايزه يعني. طيب طبعا الموضوع سهل، عشان يعني انا هعملها بشكل بسيط، بحيث ان رسلان لازم يجيب يو ار ال بتاع المدينه، الاكس ام ال بتاعها، الار اس اس، ويحط في الاكستنشن ويديله اسم مثلا، ويشوف كل المواعيد ويحط مثلا رقم عن الدقايق اللي هو عايز يشوف فيها المحطة، الاي اس اس، محطة الفضاء الدولية. انا بس بتشيك هل الستريم شغال كويس ولا لا. واضح ان هو شغال كويس.
مفيش مشاهدات يا جماعة اتفرجوا عليا، الموضوع لذيذ يعني. أنا نفسي كنت أتفرج عليا بس ما علينا. وعلى فكرة أنا متابع الشات، فأي حد عايز يكتب أي سؤال في الشات يكتبه وأنا أحطه على شاشة جنبي. طيب ما علينا، هنبدأ على طول. أنا هقول لكم إيه اللي أنا عملته قبل كده. أنا عملت قبل كده وهزود عليه، بس أنا مش فاكر أي حاجة في الكود، فأنا كأني زيكم. هنقرا الكود. هنقرا الكود مع بعض نشوف هو بيعمل ايه. انا بكلون الريبو بتاعتي اللي انا كنت كتبت فيها قبل كده ونشوف الريبو فيها ايه. خليني هوقف بس الصوت هنا. ليه الصوت شغال في كذا حتة؟ انا مشغل تابين يوم اللايف ستريم. طيب ما علينا. خلينا نشوف. هو انا كنت مسطب يارن ما اتسطبتوش. طيب هشتغل ب npm install. خلينا نشوف كده ايه اللي كان في الباكج يعني. انا معلي الريزولوشن ومعلي الفونت عشان الناس اللي متابعاني يبقى المنظر واضح. ممكن اعلي الفونت هنا اعلى شويه، انتوا شايفين كويس. طيب هنا انا كنت شغال برياكت كان 16.3.2. معرفش دلوقتي وصلوا لكام. انا مش هغير حاجه في الباكجز، انا بس ببص اللي انا كنت شغال بيه. وكنت منزل سيمانتك يو اي، وكنت بعمل بارسينج للاكس ام ال. انا عايز امسح يارن زي ان بي ام بالظبط. بس كنت بستخدمه زمان، دلوقتي مش قوي. ان بي ام لذيذ، سريع دلوقتي. ما علينا. طيب انا كنت شغال برياكت، وكان في رياكت ستارت، ان بي ام ستارت. غالبا ممكن تحتاجوا تكتبوا ان بي ام ران ستارت عشان يبدأ الصفحة. الصفحة هنا مش هتعمل حاجة غالبا. طبعا في مشكلة هنا. طبعا انا زيكم فايه، انا هقرا كاني بقرا من اول وجديد. طيب هنا انا كنت بسync الستورج على component did mount في react في كروم. طبعا الكلام ده هيبقى loaded في كروم extension هنا. بس انا كنت عايز اعمل حاجه، لان انا كنت وقفت عند حته ان انا بعد ما بجيب الاكس ام ال وكده. مشكلة كروم اكستنشن ان لازم تقعد تعمل ريلود للاكستنشن كل شوية عشان تلود التغييرات الجديدة، وكانت ديفلوبمنت بطيئة. فانا عايز اعمل كل حاجة ديفلوبمنت هنا في البراوزر، وبعدين انقلها في كروم وتست الكلام بتاع الستورج بتاع كروم. طيب فانا هعمل حاجة هنا بقى. خلينا نبدأ نشوف ايه النظام. اخفي دي كده. ايه المشكلة هنا يا عم؟ اسمك ايه؟ انا كنت شغال بتايبس بتاعة كنت شغال بالتايبس بتاعة فلو. انا مش عايز اشتغل بفلو دلوقتي. امسح الفلو تايبس. طبعا لو شغالين تايب سكريبت برضه تايب سكريبت لذيذة. بس انا مش عايز تايبس دلوقتي. فيكس تايبس.
طيب نيجي هنا في component did mount. انا هكنسل حتة الكروم ستورج ديت. set time out. طيب خلينا نتكلم عن الستيت هنعملها structuring ازاي. انا عايز رسلان وهو بيستخدم الاضافة يبقى عنده لستة URLs. ال URLs ممكن نعملها ب indices. ال URLs الكي عبارة عن ID مثلا. طب انا اقول لكم على حاجة احسن. طيب ال URLs خلينا نعملها لستة، وانا مش عارف انا كنت عاملها ليه object. خلينا نعملها لستة of tuples. tuples of JavaScript نعملها array وخلاص. انا اتوقع انا كنت عاملها object عشان اعرف اجيب اي URL بالاسم المدينة على طول، بس انا اتوقع ان ده ملوش لازمة. فانا هعمل كأن انا عندي رسام مدخل already كايرو، وكايرو فيها اسم المدينة واليو ار ال بتاعها. اليو ار ال عبارة عن لستة فيها اسم المدينة واليو ار ال بتاعها. طيب دي اليو ار الز. السبوتنجز ولا سبوتنجز، مش عاجبني الاسم ده. سايتنجز. السايتنجز عبارة عن لستة جواها ليست الكورسبوندينج. فانا عندي اليو ار الز وعايز السايتنجز عبارة عن كل واحدة الكورسبوندينج بتاع دي. يعني لو ديت اول واحدة هنا كايرو، فاول واحدة هنا هتبقى السايتنجز بتاع كايرو، والسايتنجز هيبقى ليها ستراكشر معين باوبجكت مثلا في الديوريشن والكلام ده. الديوريشن دي الكلام اللي بيفلتر بيه السايتنجز. ودي لودنج خليه هنا كي خلاص. حاجة نشوف بيها هل هو لودنج ولا لأ. بوليان فلاج مش مشكلة. component did mount. فأنا هشتغل على XML ده. XML. جوجل عامل لي فورماتنج، أنا مش عايز الفورماتنج، عايز مباشرة الريكوست بيجي في ايه. فده الريسبونس. طيب خلينا نحط حاجة مؤقتة هنا. ده array في strings من هل جافا سكريبت ممكن أعمل فيها multi line string بالتمبلت literal. طيب حلو أوي، جميل جدا. مش عايز أضيف أي حاجة زيادة عن الريسبونس بالظبط. ده الريسبونس بالظبط. جميل. طيب ده الريسبونس عندي أنا. ده أول ريسبونس.
عبارة عن السترينج اللي جاي لي من السيرفر، حطيته في الكود. طبعا لما يبقى جاهز هنبقى بنعمل ريكوست على السيرفر ونشوف الريسبونس اللي بيجيلي. انا بس عامله هنا ستوب على ما يجي الريسبونس الحقيقي. وبعدين لودنج، احنا بنتشيك لودنج فلاج. انا هعمل لودنج فلاج هنا بفولس. معلش لو انا بنزل واطلع كتير في الشاشة. انا بس شفت هنا لودنج، بنتشيك هل هو لودنج ولا لا. انا معرفش ليه بشوف هل يساوي زيرو ولا لا، مش عارف. خلينا نشوف هل هو لودنج ولا لا. ولو هو لودنج بظهر الديمر بلودر. ديمر ولودر دول سيمانتك يو اي رياكت تاجز. اسمع لي. طيب لو هو لودنج بظهر بس الديمر باللود. طبعا بسيف هنا، المفروض كل حاجة بتريلود. طبعا لسه في ايرورز، ما عادش في حاجة اسمها سبوت. جميل أوي، ما عادش في حاجة اسمها سبوت. أمال بقى اسمها سايتنجز. loading URLs duration والheader بتاعنا spot station. السايتنجز عبارة عن array sightings عبارة عن array. طيب أنا عايز structure ال sightings. بص خلينا نعمل ماب على ال sightings بس. أنا عايز أشوف sightings فيها إيه وأنا بماب عليها. يبقى ده بقى اسمه sighting بس. عندي لستة يعني الايتم في السايت. خلي ده دلوقتي، مش عايز دلوقتي. comment out. دي fields عشان الانبوت. معلش انا لسه براجع الكود، انا كنت كاتبه قبل كده طبعا مش فاكره قوي، فخلينا نشوف. لما نعمل كومنت اوت للحته دي يحصل ايه، ونعمل كومنت اوت للحته دي نشوف. انا عايز بس اشوف حاجه هنا. طبعا سايتنجز فاضي. تمام سايتنجز فاضي، فبيظهر لي list item. الليست ايتم دوت string فاضي مفيهوش حاجة. ليه سايتنجز فاضي؟ سايتنجز فاضي. في لستة فاضية هنا، معرفش انا حاطط لستة ليه جوه. ممكن نحط جوه بقى ايه البارسينج بتاع ال XML ده. طب انا كنت ببارس في فايل تاني هنا. ده الاندكس جي اس اللي بيلود رياكت. ايه ده، ما كنتش ببارس في حتة تانية. فين جيت سبوتنجز؟ اهي اخر الفايل هنا ما شفتهاش. طيب خلينا جيت سايتنجز بقى. هعمل هنا remember move the shift function من ده. طيب F2
get sightings. get sightings بلاش get sightings، انا عايز parse بس parse. parse sighting، لا انا هبارس، مش هبارس ال URL. بصوا انا هعمل get sightings زي ما هي، هعمل parse sightings. فهي function parse sighting واحد بس. السايتنج دوت هيبقى عبارة عن ال XML اللي بيرجع لي، خليه parse city sightings. السايتنج عبارة عن XML. طيب console log sighting، وبعدين عايز اعمل لها call. ف في component did mount هقول parse city sightings. تمام. وديله this dot state dot sighting 0 مؤقت، اول element في السايتنجز بتاعتي. طيب انا مش عايزه يكونسول لوج، انا عايزه يأساينه على الكي بتاع سايتنجز. تمام. انا عندي نسيت responses فيها responses خلاص. السايتنجز هو ده اللي انا عايز ابارس فيه، عايز احط فيه البارسد response. فهحط السايتنجز عبارة عن الريسبونسز بماب على كل واحد فيهم البارس sightings. كده ده الماب على responses عبارة عن set طبعا key value، هيبقى sightings عبارة عن الماب responses. طبعا لما يعني ده basic usage react. set state set key في الستيت، بس key ده عبارة عن هو sightings، وبديله الستيت الجديدة بتاعت sightings. فأنا الستيت الجديدة عبارة عن إيه؟ بماب على responses وبعمل لكل response parse. تمام. تمام. معلش هرينيم تاني parse response. نيجي بقى على البارس ريسبونس، هنا هي return الريسبونس ده. تمام. انا عايز اشوف ايه اللي يحصل. responses هنا مش leave this dot state responses. اتوقع طيب احنا من set الستيت
sightings وبريتيرن نفس الريسبونس بالظبط، وبعدين باخد الريسبونس دوت في الريندر بتاع رياكت اللي هو بقى في sightings دلوقتي. بحط list item في السايتنج ده، والسايتنج ده للأسف XML. فأنا أعتقد إن رياكت مش مبسوطة إن أنا بدلها XML جوه ال HTML. هل ده ممكن؟ هو ممكن. طب أنا أحل الموضوع ده إزاي؟ أحله إزاي؟ خلينا نكنسل كده الريندر ده ونعمل له كونسول لوج من الأول. أنا همسح الحتة دي عشان همسح ده هنكومنت ده كومنتد اوت ونعمل بس كونسول لوج هنا قبل ما هنا بقى بيرندر عادي، ونشوف الكونسول هنا. صح كده الريسبونس بيتعمل له بس كونسول لوجينج. طبعا ما عملتش لسه اي بارسنج بس. طيب هبارس زي ما كنت بارس قبل كده. في حاجه اسمها دوم بارسر في HTML. دوم الدوم API. فانا هاخد نفس الكود اللي انا كنت كاتبه. اعتقد ان هو المفروض ما يكونش اتغير كتير، واشرح الكود ده لو الناس مش فاهماه. خلينا اشوف انا كنت بعمل ايه. كنت باخد البودي تكست، والبودي تكست هو الريسبونس هو الاكس ام ال، وبعدين ببارس فروم string الاكس ام ال دوت. بديله التايب بتاعه تكست اكس ام ال. هو بيتحط في variable اسمه xml.doc. الفاريبل ده بجيب elements by tag name description. وليه الكلام ده؟ لو بصينا على الستراكشر بتاع ال XML اللي بيرجع لي، ده لينك، ده الايتم. طيب ايه اللي بيحصل؟ انا ببارس ال XML وبجيب التاج ده بالذات، لان دوت هو اللي فيه كل الانفورميشن اللي انا عايزها. كل ايتم من دول فيه الانفورميشن بتاعتي في الديسكريبشن. انا بجيب كل التاجز الديسكريبشن اللي موجوده هنا، وبديسكارد اول واحد لان اول واحد ما فيهوش اي داتا. طبعا انا يعني شغال على الستراكشر ده بس، ومش فارقه معايا لو برودكشن سيستم. ممكن ده ما يبقاش سيف قوي لو انا مش ضامن ان دايما اول ديسكريبشن في الكلام ده. بس ما علينا، احنا بنعمل بس اضافه رسلان يعني. مش مهم لو رسلان قابل باج في الموضوع نبقى نصلحها له بعدين. طبعا يبقى يقابلني بس بعدين. في الديسكريبشن هنا، فانا بجيب الديسكريبشن تاجز بتاع الديسكريبشن، وبعدين ببارس الديسكريبشن ده عشان اطلع منه الديت والتايم والديوريشن. بس فانا هنا بجيب ال elements by tag name description، بحطها في array، وبعمل لها map. هو لما بتجيب التاجز by name بيديك HTML tags، فبتضطر تمابها لانر HTML بحيث تجيب التكست اللي جوه التاج دوت. وبعدين بماتش بريجكس على ال duration. بماتش بشوف فانا ما كنتش بديسكارد اول ديسكريبشن هنا، انا كنت بفلتره باني اتاكد ان الديسكريبشن ده موجود فيه كلمه duration. تمام. فانا بفلتر لو التكست دوت ما فيهوش duration بيتشال، فانا بتست against الريجكس ده. ده الريجكس يعني. دي ignore cases، ف duration دي capital او small، او اي حرف هنا capital او small مش فارق. فانا فلترت كل التكست، وبعدين بفلتر
اه ده الفلتر اللي كان بيتأكد بقى ايه ان الديوريشن اللي رسلان حاططها مش هي نفس، قصدي الديوريشن اللي بتظهر هنا تبقى اكتر من الديوريشن اللي اليوزر نفسه حاططها. فانا كنت بتأكد ان بجيب الماتشنج تكست، ده التكست، بتأكد ان التكست مش empty ومش null، وبعدين بقلبه لانتجر، وبعدين بتأكد ان هو اكتر من او يساوي الديوريشن اللي هي الستيت، الديوريشن بتاعت الستيت اللي انا عندي فوق. طيب احنا نفصل طبعا الكلام دوت شوية عن بعضه في البارس ريسبونس. فانا هاخد الجزء دوت واحطه هنا قبل الكونسول لوج ده، وخلينا نشوف مش هريتيرن الاساس، خلينا نشوف ايه الاس فيه اللي هي السايتنجز. خلينا نشوف ايه اللي هيحصل. ايه اللي بيحصل هنا؟ ايه body text is not defined, duration is not defined. فين body text not defined. وانا عايز انزل lint es lint، معلش يا جماعه دي كانتش جاهزه عشان بس اشوف اللينتنج ايرورز هنا. تمام، بدأنا نشوف اللينتنج ايرورز. جميل. فالبودي تكست مش defined. طبعا اللينتنج ايرورز بدأت تظهر عشان انا عندي ESLint configuration فايل هنا، وده لما بتعمل create react app react بيحط لك ده جاهز، فمجرد بس ما تضيف الاكستنشن على VS Code بتشتغل على طول. فانا ببارس هنا from string، وده البودي تكست اللي هو response. والفلتر بتاع duration ده انا مش عايزه هنا بقى. لو انا عايزه يبقى ماب ليه؟ انا عايز اجيب الديوريشن يبقى انا اتاكد ان التكست فيه duration، وبعدين الديوريشن ديت احولها لانتجر وهو اني اعمل اتاكدت ان في duration ونمبر. احولها لانتجر ازاي؟ ان انا اماتش وريتيرن الماتش دوت بارسل بالبلس دي. البلس ديت ده يونري اوبريتور بيحول string الانتجر لنمبر في جافا سكريبت. انا هحط بس البلس ديت جنب الماتش. انا مش متأكد من البريسيدنس، هحطها في قوسين وده هيبقى الريتيرن بتاعي. الكلام ده كله يتمسح. ده بيقفل الريبليس، ده بيقفل الماب. دي في مشكلة
كده بس مسحت حاجة هنا. بس ده replace. أنا مسحت ده واحدة confused دلوقتي. مش فاكر دي كانت كام. ما علينا. يبقى أنا كده بجيب التكست من HTML، بفلتر أي XML element في كلمة duration وفيها number regular expression، وبعدين بماب الكلام ده كله، أحطه على إنه number. الماتش هنا بتجيب لي الجروب، بس خليني مش هقلبها نمبر دلوقتي، نشوف هو ايه اللي بيحصل لما بعمل ماتش. بيجي لي هنا array في كلمة duration، ورقم 3 اللي أنا كنت بدور عليه هو بيجي لي هنا، هو رقم 1 في الاري دوت. طبعا دي كل السايتنجز فاهم ذا ماب. يبقى الماتش ده 1. طيب كده دي 3 minutes ودي 1. كده أنا أقدر أعمل unary operator كده تبقى number. ماشي كده duration بتاعت السايتنج الأولاني، ودي duration بتاعت السايتنج التاني. ديت الduration. طبعا عايز أبارس طبعا باقي الحاجة، بس أنا خلينا ما نعملش بورتنج لكل حاجة. أنا هظهر بس التكست اللي بيجي، يعني أنا بعد ما فلتر بالduration هيبقى ديت السايتنجز text، وبعدين durations تبقى السايتنجز text mapped numbers. كده خلينا نشوف ايه السايتنجز text durations. السايتنجز text طبعا السايتنج text فيه date time duration elevation approach زي ما بيظهر في ال XML صفحة spot the station. مش عارف هل جميل جدا، ممكن أكبر هنا. فديت التكست وديت الديوريشنز بتاع كل واحد. فأول سايتنج هنا مدته 3 دقايق، تاني سايتنج مدته دقيقة. هل دي كل حاجة هنا؟ ده كان دقيقة less than a minute. طيب أنا بديسكارد أي حاجة less than a minute لأنه أصلا قال لي إنهم ملهمش لازمة. فده أول سايتنج هو 3 دقايق يجيلنا. ده السايتنج التاني اللي هو دقيقة، وده less than a minute فبنعمله ديسكارد. جميل. والديسكارد بيحصل هنا من الفلترنج باي duration وبعديها number. لو في less than ما بين الاثنين هنا ما بتتفلتر، ما بيحصلهاش true هنا، لأن التست ده بيفيل بيرجع false.
جميل جدا. بقى عندنا التكست والديوريشن. جميل جدا جدا. بس انا اتوقع ان انا عايزهم في object. تمام، فانا هعمل مابينج هنا واحط المابينج دوت في object. اول واحد فيه اسمه duration. تمام، وتاني واحد text، وهو عبارة عن اللي هو السايت. جميل كده. بقى عندي objects فيها السايت كلها. فده ده غالبا هو الستراكشر بتاع sightings اللي في الستيت هنا، اللي هو الاوبجكت ده. ده. فانا هيجي كده parse response هيريتيرن لي السايتنجز اوبجكت ده. انا هريتيرن ده على طول واخليه زي ما هو. console log sightings return sightings. جميل اوي كده sightings. طبعا انا بكول الفانكشن دي اسمها parse response. بعمل لها calling في الكومبوننت did mount. جميل. على كل ريسبونس، كل ريسبونس بيحمل ال XML بتاع كل مدينة. فدي ريسبونسز بتاعت كل مدينة. كل مدينة هيرجع list of objects. تمام. list of objects ديت هتبقى تتحط هنا. فكل list جوه الليست ديت بتريبريزنت city. وكل list جوه الليست ديت بتريبريزنت city. وكل string جوه الليست ديت بتريبريزنت city. حلو أوي. هذا الاستراكشر يبقى. أتوقع إن كان ممكن نجمع كل الداتا طبعا، كل الداتا بتاعت سيتي في أوبجكت واحد. وأتوقع ده كان هيبقى أوضح. صح، كان هيبقى أوضح. تيجي نعمل كده. نجمع كل حاجة في السيتيز. كل سيتي يبقى فيها النيم بتاعها، URL بتاعها، وسواس شوية في موضوع الاستراكشر بتاع الستيت ده، بس أنا مستمتع بيه يعني. URL بتاعها، الريسبونس بتاعها ده. والسايتنجز بتوعها عبارة عن list of
objects فيها duration والtext. كده السايتنجز تتمسح. جميل. أنا مبسوط بهذا التغيير، هذا الجزء اللي مش بطال ده response. جميل أوي كده. cities فيها هذا الأوبشن، وأي city جديدة بيبقى الحاجات دي null. response والsightings بتبقى null. رسلان أو اليوزر لازم يدخل النيم والURL بس، والduration هم عايزين يفلتر. جميل جدا. طبعا هنا force response بتاخد الcities والماب بيبقى على كل city الforce response بتاع الcity response. جميل. أتوقع جميل. هنا بقى مش عايزين نحطها في sightings، عايزين نحطها في ال cities. cities بتبقى عبارة عن this.state.cities نفسها معمول لها spread، نحط فيها نفس الكيز. الكيز اللي هتتغير هي اللي هترجع لي من دي قفل دي قفل دي قفل. وهنا هوت كده انا مش محتاج اي حاجه من الحاجات ديت، اجيب سيتي بس. وسيتيز جواش حاجه، سيتيز لسته، لازم نمap عليها. همap عليها ازاي؟ همap عليها واحطها في لستة. بقى عندنا السيتي جواها city دوت تكست بس. sightings. فانا كده بقى عندي لستتين جوا بعض. فانا بماب على لستة السيتيز، وكل سيتي منهم ماب على السايتنجز. جميل جميل. أنا عندي list ديت فيها items، كل item عبارة عن السيتي نيم مثلا. وتحت كل سيتي نيم هحط city dot sightings map بس. والماب هحط best هي ordered list، والordered list دي فيها list item دوت عبارة عن s.text.
والأسد بلاش. نشوف كده بقى شكله عامل ازاي، وطبعا نصلح أي بجز. ليه cities that map is not a function؟ ايه اللي حصل في cities؟ نوقف على exceptions. مالها cities؟ ليه cities عبارة عن object؟ cities عبارة عن array. عملت حاجة غلط هنا أكيد. ده اللي بيحصل. أنا هبص على الكونسولات بتاعت 116 121 116 كان فيها city 0 121 فيها city 0. وcity 0 هنا هي فيها السايتنجز والURL، وطبعا هنا ما كانش فيها السايتنجز بتاعها كان فاضي. انما هنا السايتنجز فاضية. السايتنجز فاضية لأني بملاها في السيتي نفسها. معلش يا جماعة، أني آسف أني آسف. فدي السايتنجز هي دي السايتنجز. مزالش مشكلة. سايتنجز مفيهاش اللي أنا عايزه، مع إن سايتنجز في printing دوت عبارة عن الليست دي. وأنا بعملها ليه سبريت؟ هو مات بس. خلينا نشوف كده. هتلاقي تحسن. سايتنجز لسه فاضي.
دي sightings لسه فاضي. نيجي force response بيرجع لي sightings بحطها في الكي بتاع sightings. أنا مكنش اللوج هنا، وده غلط. الكونسول لوج المفروض يحصل هنا function عشان يبقى أكيد إن الستيت على update. ممكن نتكلم عن الموضوع ده في React بعدين. طبعا المشكلة الأساسية إن sightings هنا مكانش ناقص، ولما sightings بنلوب عليه هنا sightings null ف بيضرب. أتوقع إن ده المفروض. برضه هو في cities هنا فيها مشكلة إن هي object، مش فاهم ليه object. أنا أكيد بعمل حاجة غلط هنا. حرام يا جماعة حرام، أنا كنت بأبديت هنا حاجة تانية. cities طيب كده هاخد cities أعملها map. كل city يرجع object نفس الداتا بتاعت السيتي، لكن السايتنجز هي اللي متغيرة، هي عبارة عن city parse response على city response. نقفل الماب ومعاش هنا array. نقفل cities كوما. أتوقع إن بحل الموضوع. حتى لو متحلش أنا أعتقد إن أنا هضطر أوقف هنا، ممكن نكمل في لايف ستريم تاني.
بس اتحل الموضوع. طيب هنوقف هنا. ممكن نكمل في لايف ستريم تاني. شكرا لأي حد كان بيتفرج على اللايف ستريم أو أي حد هيتفرج عليه بعدين. السلام عليكم.